نبدا معكم دونك يلاه بديت الانغوجيستمون. دونك في امريكان كاينه مثلا شركه ديال مايكروسوفت، ناض وهي دير واحد لانكس ديالها في المغرب. سي بون في المغرب كتبيع لي برودوي ديال هاد الشركه الام، يعني هذه اللي عندنا في المغرب هي ملحقه ديال مايكروسوفت. اش غيربح المغرب في هذه المساله؟ الوغ هذيك الشركه بطبيعه الحال غادي تجي، غادي يكون عندنا في الغالب ملي غدير برودوي في المغرب غتبني واحد البنايه غادي يخدموا الناس فيها، غادي يكون استثمارات، غادي تدخل واحد العمله صعبه من جهه. ولكن في نفس الوقت اش بيوقع؟ غنربحوا في اهم حاجه كاع هي انه غادي نربحوا فاش في الشوماج، يعني ان الناس غادي ينقص الشوماج، لان مادام هذيك الدوله ما غاديش تقلب على ناس على برا باش تجيبهم يخدموا، غتشوف شكون هما الناس اللي تيديروا لي ميم طاش في نفس البلاد. ولكن فين تيوقع المشكل هو انه منين هذه الشركه تتكمل وتتربح، مثلا دوزات واحد الفتره جمعات واحد الربح، اش تدير؟ فين تيتصيفط هذا الربح؟ تيتصيفط عاوتاني لوريجين ديالهم، يعني الشركه الام. اذا داك الربح من تيرجع للبي دوريجين، يعني دوك لي بينيفيس بطبيعه الحال غيربح منهم المغرب واحد شويه الضرائب وهذا اللي بتخلص لهذيك الشركه، ولكن الربح ديال هذيك الشركه اللي غيكون تصيفطهم سيرتو اللي كانت شي شركه كبيره، الوغ دوك الارباح ديالها اش بيوقع لهم؟ غادي تفيرسيهم الشركه الام. اذا ملي غتمشي ديرهم غتجي تهزهم لينا من العمله الصعبه اللي عندنا، انا غتصيفط بالدولار بطبيعه الحال. اذا في هذه الحاله اش يوقع؟ تتنقص لينا من داك الباني اللي عندنا، العكس داكشي اللي تيديروا. مثلا تيجي عندنا واحد توريست من على برا، باش المغرب تيخدم على السياحه بزاف، تيجي داك التوريست تيجي بالدولار، ولكن تيدخل للمغرب داك الدولار اللي عنده تيصرفوا لاش؟ الدرهم، وهكا المغرب تيولي عنده احتياطي مناش؟ من الدولار. متفقين؟ ولكن هذه الشركه لا، من تتجي بطبيعه الحال الشركه في الاول فاش تدير لانفستيسمون تتنفع المغرب، لان ملي تجيب داك الانفستيسمون تجيب ليه تخلصوا في الاول بالدولار وتيصرف داك الشيء بالدرهم. ولكن ملي تبدا هي تدير الارباح ديالها تتبدا تهز ليها عاوتاني من داك الباني وتتبدا تصيفطهم بهذا الشكل. دونك اش تنجيو نقولوا هنايا؟ دونك les bénéfices donc تيمشيو لاش vers le pays d'origine, ce qui augmente donc les revenus primaires versés vers اش داك le pays d'accueil. اذا هنايا وتينقص لينا اش شنو كتشرح دابا؟ شباب هنا في يلاه دخلتوا هنا فوالا في هذا السؤال الثالث. علاش فغي؟ اش قال لنا في هذا السؤال؟ قال لك لي انفستيسمون ديريكت étrangers à destination d'un pays risque de dégrader à terme le solde de son compte. اش نقصدوا بها؟ de son compte de transaction courante. الوغ عندنا هذا كاين بعد هذا السؤال فين كاين؟ فين البوليتيك؟ في البوليتيك تلقاو لي سولد كورون كذا بيدجيتير مزيان. فوالا الوغ هنا متى نهضروا على هذا لو سولد اش يوقع دابا المغرب كي قلنا نعاودوا نشرحوا من جديد. الوغ هذا السؤال علاش قلنا انه فغي؟ تتنقص لينا من السولد. فوالا وغتقول لي استاذ راه شركه جات المغرب غيستافد في الاول فاش غتجي هذيك الشركه تحط هذوك لي زانفيستيسمون ديالها غيدخل عمله صعبه، غيستافد المغرب عاوتاني مناش بانه خدموا الناس ديالو خدموا المغاربه. ولكن المشكل دونك تحل مشكل الشوماج، ولكن المشكل اللي غيكون كبير هو منين هاد الشركه تبدا تتربح ودوك الارباح ديالها فين تتصيفطهم؟ للشركه الام اللي كاينه على برا. اذا اش تدير؟ هذوك الارباح ملي تصيفطهم تتقول لك دونك تتربح هي بالدرهم، ولكن فاش تصيفط للشركه الام تصيفط باش؟ بالدولار. اذا بطبيعه الحال الشركه الام غتقول لك صيفط ليها بالدولار، اذا انت تعاود تصرف هذوك الفلوس ديال اللي بالدرهم وتتعاود تردهم لاش؟ للدولار، وتتنقص لينا ديك الساعه ديك لا بالونس ديال ليزوبيراسيون كونت. صافي مزيان ما كاينش مشكل. اذا هذه هي لا جوستيفيكاسيون. دونك اش نقولوا؟ بانه لي بينيفيس تيمشيو لاش؟ sont envoyés vers le pays d'origine. C'est bon. هادشي هو اللي تينقص من الريفوني. دونك بطبيعه الحال لي ترانزاكسيون تاعهم تينقصوا. السؤال الرابع هذا ما كاينش هذا العام عندكم، يعني الاستئناس. دونك هذا تنيتو منه. دونك لونيون دوانيان دونك دوانيير دونك ما عندكمش نتوما. دونك هذا بلا ما نرجعوا فيه. دونك هذا من فضل الله يؤتيه من يشاء. دونك تنيتو منه صافي. الوغ نمشيو دابا لو دوكيمون يعني لانكس نيميرو 7. دونك لو دوكيمون 5. الوغ هنا غادي نخدموا دابا على لي دوكيمون بجوج. دونك لو دوكيمون 5 دونك ها هو فوالا.
دونك كي قلنا حنا ديما واحد المبدا بسيط نبدا في لي كيستيون ونشوف اش اللي مطلوب. هنا اش قال لي كاركتيريزي لو مارشي du thé au Maroc selon les composants. اشنا هما une caractéristique par composante. alors فاش يقول لي كاركتيريزي دابا كون قالوا لي السؤال فيه كاركتيريزي وما حددوش لي انا قال لي عطيني غير هاد لي دو كومبوزونت اللي هما اش لوفر اي لا دوموند. دونك ما كتبتلوش لينا بزاف كاركتيريزي يعني اش عطيني شي ميزه ديال هاد لي كاركتيرستيك اللي هما لوفر لا دوموند واش اخر Le prix. ولو بري. هنا ما هضروش ليا في البري صافي سهلوا علينا هاد السؤال. دونك انا ما هضروش لنا في البري قال لي غير لوفر ولا دوموند. هادشي باش مزيان تكون تجاوب في لانكس يعني هنا نسبه الخطا تتولي قل. وهادي حسن بعدا الصراحه هاد العامين ولا 3 سنين الاخرى ولاو تيحطوا بزاف هاد لي زانكس في لي كيسيون دونك ما كتوضرش بزاف. الوغ شنو هي كاركتيريزي يعني انا غادي نمشي نقلب على شي ميزه ديال اش ديال لوفر او لا شي ميزه ديال لا دوموند. هنا طلبوا ليا قال لي اون كاركتيرستيك بار كومبوزونت. اذا دابا باين ما عندي ما ندير خصني نرجع نقرا لو تكست. الوغ هنا غادي نبقاو غاديين وغادي ناخذوا بعض المميزات ديال هاد لو مارشي دو تي. الوغ لو ماروك غران بي كونسوماتور اي امبورتاتور دو تي. دونك بطبيعه الحال معروف لانه هو المشروب الرئيسي ديالنا. متفقين؟ تخيلوا تقطع اتاي من المغرب اش بيوقع شحال من واحد تخيلوا حيدوا اتاي صعيبه بزاف. انا بعدا منهم انا الاول صعيب انك فوالا سي بون باش دونك صعيب انك يحيدوا لينا اتاي. الوغ هنا قال لك داكشي علاش المغرب دونك كاينه لا دوموند هذه باينه يعني هذيك الجمله اللي قلت لك واش نقصد بها لا دوموند موجوده في المغرب على اتاي لانه داخل يعني في الثقافه المغربيه ديما اتاي مع الصباح دير اللي درتي خص يكون اتاي يكونوا مجموعه المعطيات. Alors, importe donc principalement donc de la chaîne donc deux variétés de thé. Donc كاينين تجيبهم من الصين اتاي الشعره واتاي حبوب هما هادو اللي تيهضروا عليهم هنا دونك لو شيمي مع لو غان باودر. Alors et consomme donc entre 55 000 et 60 000 tonnes par an. شحال تيستهلك تاي تقريبا نجيبوه بزاف من الصين وتيمشي عندنا ما بين 55,000 و 60,000 طن في العام. Alors sur le marché national donc انا هضروا لي على اول كاركتيرستيك. اشنا هي هاد لا كاركتيرستيك اللي كنهضروا عليها لوفر ولا لا دوموند؟ La demande. لا دوموند ديالاش فين هي لا دوموند وفين هي لوفر كاينين بجوج. تخيلوا معايا انايا في هذه الجمله الاولى ديجا راه يمكن نلقاوهم بجوج فين هي لا دوموند وفين هي لوفر. لوفر هي شكون اللي تيجي لوفر هنايا؟ لوفر تديرها لاشين اكسل تيديرها فوالا. الوغ شكون اللي عطيني كاركتيرستيك ديال لوفر؟ principalement de la Chine de variés de thé. Voilà. 55 000 et لا 70 هذيك 55,000 et 60,000 هذيك سي اون دوموند ديال لو ماروك فوالا صافي هذيك سي اون دوموند. ولكن لوفر شكون اللي تعطيها لاشين هي تتبان بان تعطينا دو فارييتي دو تي. شتي الا جاوبتي قريتي حتى لهنا وجاوبت وحطيت لها جوج ليكا راه مزيان صافي راه جاوبت. ولكن نكملوا دروكا اش جاو قالوا لي سور لو مارشي ناسيونال. اذا هنا اش داروا لي دونك لوفر هذه في المارشي اش على ليشيل انتر ناسيونال يعني لامبورطاسيون تاع المغرب من لاشين. ولكن هذا الشيء اللي جا من بعد ولا تيهضروا لي علاش على المارشي ناسيونال. الوغ اش قال لي كاينه 100 اوبيراتور كوميرسياليز 400 مارك عرفتهم اتاي انواع ديال اتاي اللي معروفين سلطان هذا. دونك كاين 100 اوبيراتور وهاد 100 اوبيراتور تيديروا 400 مارك لانه تيمكن تلقى نفس الشركه خدامه على بزاف ديال لي دوني. الوغ ماشي يديروا لا كوميرسياليزاسيون لان ماشي لا برودكسيون سي بون اي سولمون. تشوفوا هنايا هاد لوفر اللي كاينه دونك ها هي لوفر الاولى هي اش هذه سي كاركتيرستيك. ولكن لا كاركتيرستيك اللي هي كبيره تتبان اكثر هو ان هاد ال 100 اوبيراتور اللي عندنا في المغرب 6 فقط اش دايرين شادين الماكسيموم ديال المارشي هو اش شحال 80 فوالا 80% فوالا. اش نهضر هنايا على شنو هو هذا لو تيب دو مارشي في ناسيونال اش يتسمى هذوك لي تيب تيوريك و غيال هذا اشنا هو منين غير 6 شادين الماكسيموم peu de frères plusieurs demandeurs اش يتسمى هذا المارشي كيفاش
هذا لو ريجيم هذا اللي تيكون فيه لي زوفرور Oligopole. اوليغوبول. c'est-à-dire خصكم تعيقوا بها منين قال لكم راه هي سي زونتربريز ديتيان شحال 80% يعني من المارشي راه تيهضروا ليا على اوليغوبول اللي شرحناه قبيله فاش كنا تنهضروا علاش على لا كونكورونس اش بيور اي بارفيت. Parfait. Voilà. Alors, on a gagné l'importation et le conditionnement du thé, donc devenu une activité opaque avec des nouveaux entrants. Donc, donc, في l'offre دابا يعني في le niveau national. Alors, في le marché national, عندنا اش ها واحد الكارactéristique اخرى. Donc, seulement اش 6 entreprises détiennent اش 80% du marché. L'importation et le conditionnement du thé donc, sont devenus une activité opaque avec l'information sur les parts du marché et le volume d'importation gardé donc parfois confidentiel. Donc, la confidentialité. ما كايناش la transparence. فهمتوها؟ Voilà, donc ما تعطيوناش داك الجانب ديال ديك. Alors, دي nouveaux entrants, donc هادو كلهم دي بروبريتي. Alors, حناش بغاو في التمرين؟ بغاو وحده. Alors, راه من ديك الباراغراف الاولى راه جاوبت على السؤال. هادشي اللي درنا حنايا باش نفهموا اكثر فين تيبان لوفر. دونك باينه لوفر. شكون اللي تيعرض؟ اي حاجه عندها علاقه بالعرض راه تتمشي لاش؟ اللوفر. L'offre. اي حاجه عندها علاقه باش بلا دوموند بالطلب راه بطبيعه الحال تتمشي لا دوموند. Alors, ندوزو دابا لا كيسيون سويفونت. دونك دابا باينين l'offre et la demande بلا ما نعاودو نكتبوهم باينين. Oui, oui. فوالا نقول انا هنا مثلا سي دونك سيغ لو نيفو ناسيونال ولا ناخذ غير هذيك الاولى كاع ديال ان لو ماروك امبورت دو فاريتي ولا نقول ليه سي كومون بو دير اوبيراتور ديتيان 80% du marché. Alors deuxième السؤال الثاني vérifier en justifiant les conditions de la concurrence pure et parfaite suivantes sur ce marché. Alors هنا اش قال لك عطانا هاد الجوج ديال لي كونديسيون ياك شرحناهم قبيله Voilà. ولا توميسيتي. واش هنا عندنا واش فهمتوا اش يقصدوا بهذه المساله؟ واش كاينه لا ترونسبارونس؟ واش كاينه لا توميسيتي Pas de le marché. في هذا لو مارشي؟ كونديسيون ديال لاطوميسيتي ما كايناش، لا توميسيتي ما كايناش. علاش ما كايناش لا توميسيتي؟ حيت عندنا غير كلكو زوبخور. فوالا حيت شنو هي لا توميسيتي؟ عقلوا علاش قلنا قبيله لا توميسيتي يا الشباب؟ Il y a plusieurs offreurs. بليزيور دوموندور. تخيلي كون قالوا لي قبيله كون قالوا لي هادو 400 مارك وراه هما مسيطرين على المارشي كامل قال لك راه كل واحد شويه من فهمتوا العمليات. كون قالوا لي على هادوك هاد كومون بو دير هنا فاش جاو قالوا هاد الجمله قال لك راه سون اوبيراتور واللي واخدين لي بار د مارشي بواحد الطريقه اللي هي متكافئه ولا هذا ما قالوش لي هاد الجمله ديال سولمون سي زونتربريز. كنت غنقولوا راه لاطوميسيتي كاينه. علاش غنقول بليزيور اوفرور و بليزيور دوموندور وكل واحد واخد المارشي ديالو؟ ولكن لا هنا اش جاو قالوا لي راه 6 شادين 80% يعني عندي اش كيلكو زوفرور شادين الماكس يعني بزاف ديال لي دوموندور دونك maximum. Donc, l'atomicité n'est pas vérifiée. C'est bon? Non, n'est pas vérifiée. Et là, il dit quelques offreurs face à plusieurs demandeurs. صافي دونك راه المصحح بغا كي تكون عارف هاد لي دوني غتقول لي لا راه حيت انت فاهم يعني ما يمكنش تجاوب على هذا السؤال انا لا تكون فاهم هذه المساله. لا ترونسبارونس شنو هي لا ترونسبارونس؟ يعني تنعرفوا كاع المعلومات. واش كاينه شي جمله تتبين لا ترونسبارونس كاينه او ما كايناش في التكست؟ حنا نرجعوا ما كاينه رجعوا للتكست. هانتوما هنا حنا حيدنا هذه l'importation et conditions du thé donc sont devenues une activité opaque avec des informations sur les parts de marché et les volumes d'importation gardés parfois confidentiel. Ah non, confidentiel. فاش نستعملوا هذا المصطلح confidentiel؟ unique. يعني شي حاجه ديالي خاصه بيا ما تنقولهاش سي confidentiel خاص. فهمتوا العمليات؟ سري احيانا. يعني هنا عكس لا ترونسبارونس.
Donc, est-ce qu'il est vérifié? Non. اش غنقول ليه n'est pas vérifié. علاش غنزل هذه الجمله كما هي شفتوها صافي ولا هي هذه الجمله كاع les informations sur les parts des marchés et les volumes d'importation gardés parfois اش confidentiels. هاد الجمله هذه هي لا فيريفيكاسيون ديالها صافي كي كما انزلت ما تبدل فيها والو. غتقول ليه فوالا لانه حيت هنا شنو هي لا ترونسبارونس هما المعلومات متوفره. الا جيتو شفتوا معايا هي فاش هضروا لي على لا ترونسبارونس شنو هي لا ديفينيسيون ديالها قبيله فاش هضرنا عليهم في الاول. tous les intervenants sur le marché, c'est bon, sur un marché donné, doivent disposer de toutes les informations sur le fonctionnement du marché. Et هنا فهمتوا يعني كاع اي واحد يدخل المارشي اي معلومه بغاها تنعطيوها ليه. هنا اش قال لك في هذه المساله ما كاين العكس قال لك لا في هاد لي دوني متفقين يعني قال لك فوالا ها هما les informations sur les parts de marché et les volumes d'importation gardés parfois confidentiels. صافي مزيان دابا هذا لو كا مفهوم هذا السؤال؟ اذا فهمتوا دابا التمرين هنا فين تحط الكونكورونس بيغي بارفيت وهذا تيعني بانه راه في الاطار المرجعي راه كاين هذاك التمرين اللي خدمنا قبيله ديال الكوموايير هما حيت الوقت ما كانش يكون بزاف حيت باقي عندكم تمرين في الديفلوبمون في ليشونج كتحطوا لكم غير واش فاهمين هذاك لو سونس ولا لا. يعني اللي ما كانش عارف راه ما غيجاوبش على لي كيسيون الاولين وحتى اللي ما عرفش هذوك ليك 5 كونديسيون ديال لا كونكورونس بيغي بارفيت وما فاهمهمش. ياك فاهمينهم دابا مزيان فاهمينهم وي فوالا اشنا هما لاتوميسيتي هي بحال لاطوم بليزيور اوفرور بليزيور دوموندور. لوموجينيتي اشنا هي لوموجينيتي هي الا سمعتي في شي حاجه في التكست يقول لك فوالا هوموجين هي متجانس يعني تيبيعوا بحال لي برودوي العكس ديالها شي بحال دابا الا سمعتي في شي كلمه لي برودوي سون هيتيروجين تعني راه مشات لوموجينيتي. العكس ديال هوموجينيتي هي اش هي دونك هوموجين العكس ديالو هو هيتيروجين. لا ترونسبارونس هي متى تسمع شي حاجه كونفيدونسيال ولا il cache quelques informations on peut pas accéder à toutes les informations الا سمعتي شي جمله بحال هكا تعني راه مشات لا ترونسبارونس. لا موبيليتي دو فاكتور هي فاش يقول لك فوالا راه لي سوسيتي دونك peuvent échanger les facteurs ديال salariés donc les salariés par exemple. La fluidité بيقول لك راه كاينه une liberté d'entrée et de source. اذا احنا دروكا كملنا هذا السؤال اشنا هو اللي زوين هنايا تخيلوا معايا راه بان هذا التمرين تحط هنايا حتى هو على نقطه كله. داكشي علاش باش ديما تنعطيكم لا كومباريزون ما بين ليكونومي واش والمات. شفتوا المات نقطه شفتوا المات النقطه ديالو دغيا ما فيها والو يقدر تحسب بواحد جوج ديال لي سويت صافي. ولكن هنا في ليكونومي ماشي صعيبه غير كي تنقولوا طويله لان في الاخر ليكونومي اللي بغيتكم تعرفوا راه كلشي عندك في لي دوكيومون يعني اقرا النص مزيان وفهم. ولكن تتقرا السؤال من تقرا السؤال هو الاول عاد تمشي للنص اش يوقع لك تمشي اورينتي في الجواب ديالك. الوغ واش كلشي مفهوم بالنسبه للشباب اللي معنا ما كاينش مشكل لحد الان؟ وي نفهم. Très bien. Voilà. Alors d'abord, غادي ندوزو le reste. Donc la question suivante. Donc احنا دابا درنا l'annexe 7. Alors تقريبا قربنا نساليو هادشي اللي مطلوب تبقى لنا غير لا كيسيون دو سانتيز اللي غنخدموها الحصه الجايه ان شاء الله. صافي وبينا نخدموا لا كيسيون دو سانتيز مزيان. وسمعت في الصباح كانت عندكم ديسكسيون على لا كيسيون دو سانتيز واش بغيتكم في لورغانيزاسيون ولا لا. راه ما عرفتش واش سمعتوا الاوديو اللي هضرت عليه ما سمعتوهاش واش بغات تكون ولا ما باش تكون هاك ولا هاكا. راه نتوما اصلا داك العام درتو البرودكسيون كاينه في ليكونومي فوالا درتو داك العام البرودكسيون اكريت في الفرونسي دونك فاهمين لو برينسيپ. عندكم هذا العام الفلسفه عندكم واحد نص مقالي في الفلسفه داك العام خدمتو الاجتماعيات كاع الطريقه شفتوا الطريقه ديال سوا لوغا ولا ليكونومي راه هي بالضبط اللي قريتو داك العام فاش في الاجتماعيات كاين واحد التشابه كبير. داكشي علاش نتوما في ليكونومي حط لكم المعامل ديال الاجتماعيات ثلاثه سيرتو الجغرافيا فاش نهضروا عليها داكشي خدمتو بالعربي يعني لو كونسيبت راه فاهمينه. واكثر من ذلك راه جي بيان اونطوندي لا ريبونس اللي قالت دابا راه كاينه في ليكونومي. اذا انا علاش بغيت نبرجط راسي واش بغيت في لوغا ولا لا اصلا خصني نتعلم لها علاش عندي فاش في ليكونومي مبدئيا. وكي قلنا انا ديما نميل لانه الا ما خرجتش شي حاجه رسميه نميل انني نقرا اكثر. وحتى واحد لو كونسير قلت للدراري مثلا كاين دي ستوديون اللي غيقول لك الله راه مشيت رجعت لي شونج اكستيريور هذه راه قلتها شحال من واحد فيا دي ميساج في واتساب. ولكن نقولها لك ملي دابا جميع هو اش كاين شي واحد يقول لي استاذ راه انا مشيت رجعت لي شونج وراجعت الكرواسونس وضعت لا
ام جي راه غادي تدخل ايتيود سوبيريور ان شاء الله يقدر يصيفط الله لي سكا لو ان سي جي ولا لا فاك ولا كاينه في بن قرير واحد ليكول حتى هي مزيانه كاين بزاف د الحويجات انا غنصيفط لكم واحد ليان في العشرينيات في الجروب الا نسيت تذكروني كاين واحد السيت البوابه جو بونس عرفتكم هذا السيت قبل تحطوا فيه كاع اخر المدارس سي بون اخر المدارس يتحطوا حيت كانت في الاول تنحط كل مره اونيكول ولكن دابا شويه مع كي كنقولوا بدات البريباراسيون اكثر يقدر نتعطل شويه ولكن نعطيكم لا سورس باش تنخدم دونك غتلقاو كاع المدارس راه تيحطوا شي حاجه ديال الطاقه المتجدده راه حطت مؤخرا دونك اللي بغيت نوصل لكم هو هذا خدم لو ماكسيموم باش ما يكونش عندكم مشكل في هاد لي دون ندوزو لا كيسيون سويفونت الوغ لا كيسيون سويفونت تيهضروا فيها على لو سولد commercial des biens, donc le document 7. Donc le document 6 c'est relié à l'OMC, à l'échange extérieur. Alors, tu sais l'OMC? Voilà, voilà l'Organisation mondiale de commerce. Document 6 ou 7 ما نخدموهمش ما عندكمش صافي صافي هادو كاينين في l'échange extérieur ou l'ouverture de l'économie. ندوزو الدوكيمون 8 هنا تيهضروا على لو ديفلوبمون صافي التقاعد الناسيونال جيسبر بعثت لك شي حاجه بحال نقصنا فوالا دونك نبقى هنا والو دونك لي شونج ما كاينش هذا في السولد كوميرسيال دي بيان نقولوا هاد السؤال ديال السولد كوميرسيال ولكن راه هذا مرتبط بليشونج تاعو دونك ما فيهش مشكل هنا السولد كوميرسيال ما كنهضروش على السولد اوردينير ولا هذا دونك اون فان كونت هادشي اللي كاين عندكم في هذا الامتحان ديال 2019 صافي حنا نجحنا دابا كملناه ساهل شفتوا لي كيسيون اللي تحطوا ساهلين تقريبا وي فوالا الوغ نجيو هنا قال لك هنا هذا الديفلوبمون هذا شفتوه لي زانديكاتور دو سو ديفلوبمون ان افريك هنا ما عندكمش الوغ ندوز دابا معكم لا كيسيون نبداو من اليوم قلنا غنبداو الحصه الجايه نبداو من دابا لا كيسيون دو سانتيز صافي فوالا الوغ لا كيسيون دو سانتيز اشنا هما الحوايج اللي خصنا نكونوا عارفينهم الوغ اول حاجه خصني بعدا نعرفها يعني ملي غنهضر على لا كيسيون دو سانتيز يعني خصنا نحط لهم بعدا الشكل ديالها محطوط يعني اشنا نقصد بالشكل لهم بحال كي كنا تنجاوبوا تنكتبوا في الاجتماعيات عاقلين كيفاش داك البلان يكون حاضر فوالا شنو هو البلان اللي يكون حاضر عندنا لانتروداكسيون اش اخر ديفلوبمون اش اخر لا conclusion. مزيان حنا باش نتهناو من هذا الشيء ديك الحاجه اللي تكون برصتك تهنا منها ديما تيقول لك الحاجه اللي صعيبه تيجيك شي حوايج صعاب تتمشيلاش الحاجه مثلا عندك بزاف د الحوايج مبرصين سير بدا بالحاجه اللي بتبرصك بزاف هنا اللي بغيت ننبهكم ليه هو شحال من واحد ما تيبقى تيراجع الدروس وتينسى شوفوا هنا شحال من نقطه شحال 4.25 4.25 من 20 يعني فاش تكون على 120 تضرب في 6 يعني سمعتو من الصباح تنخدموا التمرين وهذا تتسمع هذه على كما نقولوا على 0.25 على نص التمرين كله الانفلاسيون كاين على نقطه ونص هذا ولكن هذه بوحدها على 4.25 يعني غتكون مغامره كبيره وغير محسوبه الا مشيت في هذه المساله شنو هما المشاكل باش اليوم نبداو بعدا نفهموا لا فورم ديالها شنو هما المشاكل اللي متلقى في سميتو في كما نقولوا في فوالا في الكيسيون دو سانتيز اول مشكل غيكون عندك مشكل في اللغه متفقين الوغ اللغه اللي خصنا نفهموا اللغه غيقول لك واحد انا ما عنديش بزاف مع الفرونسي ولكن غنقول لكم واحد لا غومارك بسيطه شتي كان ما عندكش مع الفرونسي بغيتي ولا ما بغيتيش ولا عندك مع الفرونسي شكون اللي هنا تيقول ما عندوش مع الفرونسي باقي تيشك في هذه القضيه شو تعتقد راسو ما قادرش يكتب بالفرونسي مزيان كلكم جاهزين في الفرونسي سي تري بيان مزيان نو فوالا مزيان ما عليناش اش بغيت نقول لكم
ايا كان ماشي يبدا مسيو. وي انا نعطيكم واحد لابسيت ريغل في الفرنسيه تيقول لك بان خص يكون عندك الفوكابيولير. شفتي بحال دابا انا الا مشيت نهضر في المجال الطبي مثلا قالوا لي هضر في السيونس ما غنقول والو ما غنقول والو. علاش في داكشي مثلا قال لي هضر على كورونا ولا شي حاجه غنبقى نقول لكم غتغسلوا يديكم صافي ما لا بالعربيه لا بالفرنسي لا بالدارجه كاع حيت ما فاهمش في هذاك الدومين ماشي ديالي. فهمتي سكو جو فو دير في مجال الطبي دونك الوغ انا بدينا بهذا المبدا كلنا تقريبا الا مشينا لذاك المجال ديال هذا ما غنفهموش فيه بزاف. هنا هذه الفكره اللي بغيت نوصل لكم. علاش اذا ما عندناش الفوكابيلار الوغ نتوما بغيتو ولا ما بغيتوش عندكم الفوكابيلار. اذا عندي الكلمات كاينين متفقين. اذا حيت اللغه فيها ثلاثه لي فاكتور فيها الفوكابيلار وهذا هو اللي بيهمك انت بزاف عندك بويسون لان كلشي قريتيه بالفرنسي خدمتي التمارين ما غاديش تحل في هذه القضيه. دونك هذه خصك تزعم في هذه القضيه بتقول فوالا اذا ما غيكونش عندي مشكل ديال الكلمات. ثاني حاجه هو انه ما تيجيش يلوحك ديريكت منك لا كيسيون سانتيز تعطيك ثلاثه لي دوكيمون شفتو اش غادي تجمع لنا هذوك لي دوكيمون هذوك لي ليزون هذوك الكلمات هذاك لو كونتكست. انا غنتفادى انني نقول لكم غنقول نعطيك انا حيت شفت بعض المرات بعض الاساتذه الله يسمح لهم تيهضروا على نموذج واحد غتكتب هكا غتجيب نقطه. لا هاد الهضره ما صحيحاش ماشي غنكتب هكا لا كتب ليبر ولكن كاينين دي تروك اللي خصك تحترمهم ماشي الا كتبت هكا وهكا راه غادي نجيب نقطه. لان تخيل هذاك المصحح دوك فهمتي علاش كنهضر بالضبط ولا لا عرفتي علاش كنهضر على النماذج. بعض المرات تلقى نموذج محطوط واحد الموديل وهاد القضيه راه عشتو هذاك العام كاين اللي تشمت ذاك العام في هذه القضيه في الفرنسي مثلا في لا برودكسيون ايكريت مشى حط نموذج كيما هو في الاخر تلقى نقطه شويه ما تيتفاجئ بها في الفرنسي تيقول انا راه حطيت نموذج كيما هو حفظتو حطيتو. ديما خلي عندك واحد الحاجه باش هذاك السيد اللي تصحح لك يحس بانك انت اللي كاتب. حاجه اخرى هي اللي خصنا تعرفوها في السانتيز سامبل اي كوريكت. عقلوا عليها تكتب واحد اللونغاج اللي هو اش سامبل اي كوريكت فوالا. يعني ما نمشيش نقول لهم الفرنسي ديال فيكتور هيغو ولا نبين لهم انا مجهد في الفرنسي يقدر نكتب شي كلمه لهذاك اللي باصح ليا ما عرفهاش ما غيفهمنيش. فهمتوا دونك ميو انني نكتب لهم واحد الفرنسي اللي هي بسيطه باش حتى داك السيد اللي تيقرا مرتاح راه تابعينو بزاف ديال الامور يكون داك الشيء منظم يكون فيه دي سولينيومون ماشي بالاحمر بالوان اخرين يكون ليسباس باين يكون الا زدتي شي رقم يكون اونتر كروشي يعني بريسك بحال كيف تيبان لكم لو تكست هنا يكون داك الشيء واضح. نجيو مثلا في لانتروداكسيون اش بيكون فيها نجيو نقراو بعدا هنا الحاله الوحيده فاش انا تنقول لك اش قرا لينونسي هو الاول متفقين. اذا لينونسي اش عندي هنا يعني وطلع على دوك لي تكست اللي حطوا الوغ لينونسي هنا هضروا ليا نشوفوا بعدا اللي يكونوا حاطين شي حاجه اللي ما دوسي 3 فوالا تحطت في البوليتيك بيدجيتير ما عليناش. الوغ هنا هضروا ليا في الاول نشوف هي العناوين دونك اونتر رولونسي ريغور دونك الجو ستوب صافي. هنا اوبجيكتيف دو ميتريز ديالاش لو ديفيسي بيدجيتير دونك هنا تيهضروا ليا على بي ال اف هو لا لوا دو فينونس فوالا. هنا تعطيوني واحد ليفوليسيون ديالاش لو سولد بيدجيتير في المغرب كان هي بناقص 2 ونزل في 2012 حتى لناقص 6.8 وغادي نجيو نقراو دابا هاد الكيسيون سانتيز شنو هي راه هما هي مجموعه لي كيسيون حاطينهم ليا في فورم دان تكست وخصني نحترم هاد المساله الاولى. دونك نعاودو نديرو تذكير اش قلنا غادي نحترم لانتروداكسيون ديفلوبمون كونكلوزيون متفقين وي. تعرفك بغيت نسولك في السانتيز ماشي اور سوجي مي ما كنتش كنهضر بالضبط على سوجي اللي طلب مني كنت كنخرج شويه فهمتي كيفاش تقصد لك بصح وي لا هنا فوالا انا نعطيكم باش يبان لكم باش تفادى حتى مساله لوغ سوجي. اسهل حاجه هو انك تفادى المشكل لوغ سوجي حيت الا خرجتي على الموضوع حيت واش خصك تبين له تستمر. انتم شوفوا السؤال كيفاش محطوط والا قرينا السؤال مزيان غادي يبان لنا بان لا سانتيز يقدر هي اكبر رحمه غادي ناخذوها في هذا التمرين بعدا على الاقل واحد 3 نقاط مغمضين عينينا فيهم غنجيبوهم بغينا ولا ما بغيناش. علاش كي قلنا تقريبا هاد لا سانتيز 4.25 الوغ المصحح تكون عنده 25 نقطه. كيفاش غتقسم هاد 25 نقطه ردوا معايا البال تتمشي في لانتروداكسيون هي فاش تكتب لانتروداكسيون تتمشي لك تقريبا واحد 6 نقط مرتبطه بلانتروداكسيون متفقين يعني نقطه
نورمالمون من ديك 4.25 نقطه. في الديفلوبمون ديالها تتمشي فيها واحد 15 نقطه ونص من ديك 24 تقريبا. الا قسمناها بتعطيك واحد 2 نقاط ونص. متفقين؟ واش تيبقى لك؟ تيبقى لك الكونكلوزيون، تبقى لك واحد نص نقطه، بين نص نقطه حتى 0.75 تقريبا من هذيك 4.25 غادي تكون مثلا على واحد 3 نقاط. هنا اشنو هي الفكره اللي بغيت نعطيكم كبدايه؟ دونك انا يمكن نقول ماشي حتى 15 نقطه، بعض المرات يمكن نطلع حتى 16 نقطه، يعني غادي يكون فيها هي الاهم. الوغ ندوزو للانتروداكسيون. نتناو بعدا على الاقل بقاتنا 5 دقائق نتناو بعدا اليوم على الانتروداكسيون. نقرا السؤال ومنه غنفهم. شوفوا السؤال اش قالوا لي بعدا في الاول. exploiter les documents du dossier numéro 3 et vos connaissances acquises. اذا انا نهضروا لي على البوليتيك بودجيتير، غادي نفهم البوليتيك بودجيتير، راه غادي ناخذوا بعض لي نوسيون اللي انا عارفهم. الوغ البوليتيك بودجيتير راه غادي يهضروا لي على اش؟ على لا لوا دو فينونس، غادي يهضروا لي على لي سولد اوردينير، غادي يهضروا لي دو ميم على لو سولد، على واش كاين ديفيسي ولا، غادي يهضر لي على ديبونس، غادي يهضر لي على لي روسيت. اذا هذا هو السولد بودجيتير، البيدجي، الميزانيه اللي تدير حتى في الدار مثلا، ولا مجموعه المعطيات كاين دراسات ميزانيه. اذا انا هادو هما اول حاجه. اذا انا تنحط راسي بعدا في الكور، وفي نفس الوقت تيقول لي وقرا هذوك الاكسبلواتي. وانا راه ردت البال ملي سبقوا لي اكسبلواتي لي دوكيمون، يعني راه واحد النسبه كبيره غنجيبوها من لو دوكيمون. شوفوا دابا معايا انا دون زين كونجونكتور. اش نقصدوا الكونجونكتور؟ بحال كورونا سي كونجونكتور، واحد الحاله جات مفاجئه لحظيه marquée par une aggravation du déficit budgétaire. يعني اشنا هو aggravation؟ تصاعد ديال لو ديفيسي بيدجيتير. علاش تسمات كونجونكتور؟ شوفوا معايا ها هو هذا الجدول اللي قدامكم كان واقع. لو ديفيسي بيدجيتير كان هابط من 2009، هابط حتى 2000 واش 12. ولكن من 2012 بدا تيوقع عليه تينقص، كان هابط ل 6.8 بدا تينقص ل5. يعني حاجه زوينه. يعني ملي تنقول نقص لو ديفيسي يعني راه ولا حسن. يعني كانت تتسالنا 6 ولا تتسالنا غير 5 4 وبقات غادي الامور مزيان. علاش قالوا لك ان كونجونكتور؟ حيت في 2019 هي اللي تتمثل الاستثناء. شفتوا من 2012 كانت غادي الامور مزيان، يعني كان تيبان بان المغرب غادي باش انه يتخلص الناس من لو ديفيسي بيدجيتير. متفقين؟ هذا بطبيعه الحال هادو سي اون بورسونتاج، يعني هاد لي فالور راه اون بورسونتاج، دونك سي كوم اون فارياسيون. ولكن من بعد في 2019 اش وقع؟ عاود هبط. اذا هذا المؤشر تيبين لنا بان ليطا اش غايقول لك؟ بان المغرب منين عاود هبط دونك ما بغاش عاوتاني ينزل في واحد الهبطه بحال هذه اللي وقعت فاش في 2009 حتى 2012. الوغ بطبيعه الحال هنا غيدير اون بوليتيك. ليطا ماروكان اوبت بور سيغتان ميزور budgétaires de rigueur sont écartés, donc la vacation sociale et le soutien de l'économie. بانه علاش شنو هو سبب هذا لو ديفيسي؟ بانه المغرب خصنا ديما بحال كيوقع دابا في كورونا كاينين فئات اللي خصهم يوصلوهم الدعم. متفقين؟ كاينين الناس مثلا، وهذه الفئات يعني كان مهندس مثلا تيتخلص في شركه خاصه واحد الصالير مزيان، واحد الوقيته وقعت كورونا دونك راه ولاو تيصيفطوا لهم من الصندوق واحد 2000 درهم. هادشي اللي اتفقوا هو مع الشركات ديالو، كنستثنيو فقط الموظفين ديال الدوله هما اللي بقى عندهم لو صادر تلكيل. الوغ مثلا تنهضروا حتى على لي بيلوت. تذكروا البيلوت هو الحلم ديال الاطفال الصغار كلهم، واش بديت كبار غنولي بيلوت، غنولي دخلتوا على هذه المساله. دونك هذاك هو لوبجيكتيف اللي هو كبير. علاش كتشد واحد الصالير اللي هو كبير؟ لا راه قالت لهم راه غادي نقصوا لكم في الصالير، قالوا لهم لا. وهذا دونك هنا اش يقول لك؟ كاينه لا فوكاسيون سوسيال يعني لا سي ان اس اس من جهه، وكاين داك الدعم مثلا باش البطاطا تبقى بواحد الثمن رخيص. المهم بزاف د الحوايج يكونوا هكا، دونك تيخصهم يردوا البال لهاد المعطيات كاملين. دونك لا لوا فينونس فيه بزاف ديال التشعبات ماشي هما تيهمونا. اذا هنا اش قالوا لي؟ حطوني في الاطار. اذا غير هذا الدوكيمون راه هذا التي دوكيمون هو اللي ركزت عليه، ولكن جينا قرينا راه بيقول لك دون ان كونتكست بارمي ها هو تيعطيني اش اون كونجونكتور ديفيسيل. شفتوا دابا العمليات؟ انا قرا هي السؤال راه غادي يعطيك هذوك شرح اكبر. انت الا كنتي فاهم راه بيجيك بحال عطاوك كلشي في لي دوكيمون. Alors, après avoir interprété l'évolution des soldes budgétaires entre 2009 et 2019, اش هذا انتربريتي؟ واش درنا حنا ولا ما درناش دون نشارو؟ درنا هذا انتربريتي ولا لا؟ درناها. هي فاش قلنا راه كان هابط من 2009 حتى 2012 ولا طالع حتى 2018 وهبط صافي. وجا هو يقول لك اش؟ préciser les actions budgétaires menées depuis 2013 pour maîtriser. Donc في 2013 يعني باين كانوا دي زاكسيون غادي يبانوا هنايا غيكونوا في شي تكست.
متفقين غادي نقراو التكست انا جو سوي با سيغ ولكن غادي يكونوا ها هو هنايا à partir de 2010 donc sur une trajectoire ce qui a poussé donc voilà l'État à prendre des mesures pour mieux maîtriser l'évolution de la masse salariale ها وحده depuis 2008 la volonté de poursuivre les efforts de soutien de l'activité économique donc عاوتاني عطيك هنا كلشي راه الا قريتي هنا شتي عاوتاني عطيك لي دات يعني فوالا يعني انت راه غترجع تشوف تما راه غتلقى بزاف لي دون هنا هو يجي ويقول لك عطيني غير دوز اكسيون يعني حدد لك هنا هو راه سؤال فهمتوا العمليات الكيسيون دو سانتيز اصلا السؤال سميتها كيسيون اصلا اذا هنا فوتر ترافاي دوا ريسبكتي لا فورميزيون اللي هضرنا عليها ارغيومونتي اذا اش غندير في لانتروداكسيون اذا لانتروداكسيون هي الشيء اللي مكتوب هو لانتروداكسيون شتي ديك النقطه ديك 6 النقط اللي قلنا من 25 في لانتروداكسيون اش غنقول لهم فيها غادي نعرف اشنا هي من جهه اشنا هي لا بوليتيك اش لا بوليتيك بيدجيتير فوالا نقول لهم لا بوليتيك بيدجيتير راه هي كذا واحد لونسومبل ديال سي ان انسترومون ولا ان انسومبل دو دوبيراسيون ولا دي ديسيزيون لي ولا داكسيون اللي تديرهم ليطا هذا من جهه علاش راه هما محطوطه واحد الجمله